استقبل المنتخب المغربي ضيفه الأوروغواياني في مباراة تبعها مدي الرضوان. أما الأوروغواي في مواجهة خاصة جدا أمام جماهير متعطشة لمنتخب بلادها بعد طول غياب، أمام عشاق لهم هوس بكرة القدم في بلد يمتلك نجوما تتلألأ في أغلب بقاع المعمورة. هو الاختبار الأول لهم بعد العقوبات، بانتظار أن يعيد الخبير بادو زاكي هيبة وقوة أسود الأطلس. لكن الاختبار ليس بالسهل أمام صاحب التاريخ العريق ومن له باع طويل في المستديرة، من بدوره مدجج بأسلحة تعتبر من العيار الثقيل. فالأوروغواي يحضر بأسماء تلعب في كبرى الأندية الأوروبية والعالمية. أسود الأطلس عرفوا كيف يوازنون الكفة في الشوط الأول، بل مالت لمصلحتهم في أغلب الأحيان. ولتعرفوا مدى مقدار الجدية داخل هذه الودية، لاحظوا قوة الالتحامات التي ظهرت برفقتها بعض البطاقات. وإذا كان لديهم أسماء رنانة، فالمغرب يمتلك بن عطية وبن صوفة بلمساتهم الفنية التي كادت أن تأتي بأول الأهداف. المغرب ظهر بقوة في شوط أول تفوق فيه على الكرة اللاتينية، وما كان هذا القائم من كرة عرضية إلا إثباتا على الثقة والقدرات المهارية. مرة أخرى وتسجل هدف من أجمل الأهداف. يا سلام، يا لا من لقطة تستحق الإعادة. الجميع يدرك أن الكرة لا تعترف بالفرص وكمها، بل بلغة واحدة هي لغة الأهداف. والصافرة انطلقت معلنة ضربة جزاء، وكافاني خير من يترجم كبر الفرص ويتقن تمثيل هذه الأدوار، لتعود السيطرة التامة على كافة الأجواء لصالح منتخبنا العربي الذي قدم واحدة من أجمل وأمتع مبارياته منذ فترة طويلة، حتى أنه أظهر فارقا بدنيا وفنيا. ولن أفوت هذه اللقطة فقط لتعرفوا كم عانى الضيوف من الفرديات. الهدف بقي على حاله، لكن الأهم أن الزاكي اطمأن على المستوى ويمكنه الاعتماد على أسماء قادرة على حمل الشعار الأغلى، وعليه فقط إيجاد الحلول لهذه الفرص الضائعة. والعلامة الكاملة والإشادة دائما ما تستحقها الجماهير المغربية. مدي الرضوان، صدى الملاعب. يمكن كابتن سامي من هذا المباراة المغرب يعني يجيب على العقوبات بعامية، ما يهزك ريح. صح. أولا شوف، المباراة شهدت شيء مميز للمدرب بادو زاكي. يستعد بعيدا عن العقوبات كل شيء يركز على مستوى جيد، انسجام، رغم انه الخساره من خلال ضربه الجزاء، لكن اجتهدنا انسجام، اهداف يعني ان شاء الله بتكون بعدين اهداف. شفنا فرص حقيقيه ينقصها احيانا الحظ او اللمسه. صح. اولا مره اخرى عوده حسين خرجه لقياده المنتخب بعد اكثر من 2.5 سنين تقريبا، هذا شيء جيد. نعم. هذا شيء جيد للمنتخب لانه بين اليوم شخصيته. التمريرات من لمسه واحده، يمكن الحمد لله الكعب مالته لو دخل كان هدف من اروع اهداف، يعني ينافس على اجمل هدف يمكن في الموسم. نعم. في السنه على اهداف الفيفا. عموما الاداء رائع، صناعه اللعب متوفره. الوحيد الشيء غير الحلو الخساره، لانه الفوز شوي كان الحكم شوي حسيته انه ما كان منصف ربما. اي نعم، كان هناك انذارات مستحقه للاوروغواي. الفوز كان يحسن ترتيب المغرب في تصنيف الفيفا، لان تفوزين على الاوروغواي. مع الاسف ما تمت، لكن وضع المنتخب مطمئن جدا الحمد لله. ممكن نقول انه بادو الزاكي يرتاح للاسماء الموجوده، خاصه انه اسماء عريقه في الدوريات الاجنبيه. الاستفاده الكليه كيف ممكن ان تستغل للمباريات المقبله؟ بالتاكيد هو يعني وقف، دي تجربه حقيقيه لفريقه. المغرب قدم مباراه رائعه جدا جدا، لم يتغوغع في منطقته كالمنتخبات العربية عندما تلعب مع منتخب عالمي، ولكن في كثير من الأحيان كان يلعب في وسط ملعب الأورجواي. أنا أفتكر أنه دي برضو استعداد لتصفيات كأس العالم بغض النظر عن نتيجة الكأس. وإذا رأينا أنه يعني رجعنا في التاريخ نلقى أنه المغرب في عداء دائما بينه وبين البطولة الأفريقية. المغرب
صعد لنهايه كاس العالم. هالمره حتنفك العقده، انا متاكده. الموضوع المستوى أيوة. يبشر بالخير. ما عايز اقول لك صعد لنهايه كاس العالم 4 مرات، في حين انه فاز بكاس افريقيا مره واحده سنه 76 في اثيوبيا. انا افتكر انه ده تجهيز لتصفيات ان شاء الله كاس العالم. بالتاكيد، نتمنى ذلك بالتاكيد. اذا